السلام عليكم خوتي خواتاتي، مرحبا بكم في قناتي وقناتكم. خوتي خواتاتي، اليوم غنوجدوا سندويشات ساهلين وحشوه اقتصادية وما كياخذوا الوقت بزاف ودغيا كيتحضروا. خوتي دابا خوتي ندوزو للمقادير، بسم الله على بركة الله. معنا خوتي الدقيق، طحين خوتي كيبقى على حسب العائلة، ومعلقة كبيرة ديال الخميره، معلقه كبيرة ديال السكر، ومعلقة صغيرة ديال الملح، وربع كاس ديال الزيت. خوتي خواتاتي دابا خوتي غادي ندوز نجمع العجين بالماء دافي. دابا خوتي العجين تجمعات، كناخذ ندلكها واحد شوية. كندلكها شوية خوتي خواتاتي، وكنديرها في واحد بلاستيكه، كندير لها واحد المعلقة ديال الزيت على حساب باش ما دير لياش القشرة من الفوق، العجين تبقى ليا طرية. كندهنها بشوية ديال الزيت، واحد المعلقة كبيرة ديال الزيت، وكنغطيها بواحد البلاستيكه وكنخليها ترتاح، وكندوزو للحشوه ان شاء الله. دابا خوتي معنا الحشوه: جوج بصلات كبارين مشلضين، ربع كاس ديال الزيت، معلقه كبيرة ديال لاصوص طماطم، جوج فلفلات خضرين، الزيتون، جوج علاب ديال الطون، قزبر ومعدنوس، والتوابل خوتي سكنجبير والكركم والتحميره والبزار والملح. دابا خوتي ندوزو نديرو الزيت في المقله، نوجدو الحشوه ان شاء الله. دابا خوتي العجين خمرت ليا، ملي خمرت ليا العجين كناخذ كنقسمها باش ناخذ نشكلها على شكل سندويشات. خوتي واحد السندويشات كيجيو رائعين، كيجيو من هذاك الشرفيع وما كياخذوا لياش الوقت بزاف، دغيا كيتحضروا. خوتي كناخذ العجين كنديرها على شكل مستطيل. وكنقطعها بالقطاعه ديال البيتزا خوتي، كندير ليها شوية طحين، وكنخلي العجين حتى تخمر ليا. دابا خوتي العجين قطعتها، الشكل ديال السندويشات ساهلين كيجيو رائعين وما كياخذوليش الوقت بزاف، دغيا كيتحضروا خوتي خواتاتي. دابا خوتي غنشكل تاني هاد العجين اللي باقالي، غادي نشكلها تاني على شكل مستطيل، وغادي نقطعها بالقطاعه ديال البيتزا باش كتعطينا العبار ديال الشكل ديال السندويشات، كيجيو مقادين الشكل ديالهم كيف جاو رائعين. دابا خوتي غادي نغطي عليهم وغنخلي العجين حتى تختمر. دابا خوتي العجين من اختمرت ليا درتهم في صينية الفرن، كندهنهم بشوية ديال الزيت البلدية. الزيت البلدية خوتي كندهنهم باش كيجيوني رطبين، وكتجيني كيجيو السندويشات من هذاك الشرفيع خوتي خواتاتي. دابا خوتي كناخذ كنتقبهم السندويشات، كنتقبهم باش كيعطيوني منظر رائع، كيجيو من هذاك الشرفيع من كيطيبوا ومن كيتعمروا، كيجي تاني عاطيهم منظر رائع هاد الشكل من كيتقبوا بحال هكا بهاد القطاعه ديال الشباكيه خوتي، ولا شي معلقه خشبيه حتى هي ممكن تقبوا بها السندويشات. وكنقطعهم خوتي، كنحلهم من الوسط. ما كتجي فيهم لا بابا لا والو، كيجيو خفافين. معايا خوتي هنايا المايونيز والكاتشب، وكنخلطهم مزيان مع بعضياتهم خوتي خواتاتي، كنخلطهم مزيان. الحشوه وجدت ليا طابت، خويت جوج علاب ديال الطون والزيتون وكنخلطهم مزيان مع بعضياتهم. انا حليتهم خوتي، قطعتهم وحليتهم، لا بابا لا والو، كيجيو خاويين من داخل. كندهنهم بالمايونيز والكاتشب اللي خلطت، كندهنهم مزيان خوتي باش ندوز نعمرهم ونشوفوا الشكل ديالهم النهائي ان شاء الله. الشكيل ديال السندويشات من كنعمرهم خوتي كيعطيوني شكيل رائع ومنظر من هذاك الشيء رفيع. كنزيد ندير ليهم الفرماج. نتمنى خوتي تجربوا هاد السندويشات الرائعين اللي معمرين بحشوه سهلة واقتصادية والمنظر من هذاك الشيء رفيع. نتمنى خوتي تجربوا هاد السندويشات الرائعين اللي ما خداو لياش الوقت بزاف، دغيا حضرتهم، الشكيل والمنظر من هذاك الشيء رفيع. وبسلامه خوتي خواتاتي المتتبعات ديالي العزازين الغاليين، بسلامه حتى الفيديو جديد ان شاء الله، ونهار سعيد وطيب ان شاء الله.